راه دوز العقوبة، هو راه 5 سنين ديال الحبس. ما بردش ليا الغليل ديالي، ما بردش. حنان، واش ملي كتشوفي بنت اختك اللي هي بنته كتلعب مع خوتها اللي هما ولادك كتفكري؟ السلام عليكم خالتي. وعليكم السلام. ما عرفتش وين غنبدا. المهم انا بغيت نصيحة. مرحبا حنان. ما بغيتش نطيح في حد المشكل وخفت وبغيت نصيحة. حاولي ديري التليفون هكا عافاك، ديريه هكا في التليفون. انا اختي والده مع راجلي. بلاتي اختي بلاتي، حنا راه ولينا بحال دوك البرامج ديال كيفاش كما سمعتي. راه ما سمعتش مزيان. اختي والده مع راجلي. وشنو هاد الفزوره الحزوره؟ هادشي اللي كاين. ايوا هضري، مالكي كتقطري يا اختي بالقطارة؟ قلت لك غالتي هادشي اللي كاين. ايوا راه هادشي اللي كاين. بداي. علاش كتبكي؟ واش ولدات على اليوم؟ لا بس دابا شي مدة طويلة، ودابا أنا ولا عندي بغيت ننتقم، ما عرفتش. دابا بنت فاش ولدات أنا طلقت. عاودي لنا من الأول، شكون اللي كان مجوج منه الأول؟ واش انتي ولا هي؟ لا أنا كنت مزوجة وكانت مرات ياك، وفاش مرت كانوا حتى واحد ما خصو يشوفني، كانوا حجبوني. وجابت ماما، جابت اختي تجلس معايا، كانت اختي عندها 17 عام. علاش حجبوك؟ كان فيك داكشي د المس وداكشي؟ وفاش جلست معايا تقريبا مدة 6 شهور، وليت لاباس. حنان غير سؤال. نعم. واش القصة واقعية اللي ولا كتفلاي نهبطك؟ اقسم بالله واقعية، قسما بالله. ودابا انا طلقت وراجلي دخل الحبس. بلاتي ما تحرقيش لنا المراحل. قعدات معاك 6 شهور وليتي شوية. وليت شوية وليا مشات عند الوالدين، وبقات حتى نهار اللي بغات تولد ما حتى واحد ما ساق الخبار. انا ما عرفتش واش الوالدة كتسيق. يعني في هذيك الفترة ديال 6 شهور اللي كانت معاك وقع الحمل؟ وقع الحمل. انت شحال كان عندك واختك شحال كان عندها؟ اختي كانت عندها 17 ما كملهاش، فاش ولات باقا ما كملاتش 18. يعني كانت قاصر. قاصر، وهي ما تشدش، هو اللي تشد. المهم حنا مازال ما وصلنا للشدان. اختك كانت قاصر، مشات لداركم صدقات كتوحد. حتى ولدات ما سقناش حنا الخبر حتى نهار اللي ولدات. علاش فين ما فهمتش؟ داركم خباو عليك ولا داركم نتوما ما عارفينش بانها ولدات؟ انا الوالدة لحد الان كتقول لك انا ما كنتش عارفه. كيفاش كانت كضرك كرشها في داركم حتى ولدات؟ حتى ولدات شدها الوجع. هي الوالدة قالت لك كان كيسحب لها واش فيها غير المحنجر، عرفتي شنو هاد المحنجر ثاني؟ المحنجر. شنو هاد المحنجر؟ كيكون واحد الوجع كيشد في الكرش، وهي طيبت ليها الزعتر وداكشي شوية صافي كتقول لها راه كنولد وداتها صافي. فاش قالوا ليها شكون باها وداكشي قالت لهم فلان. ناري. صافي وهاك ساعيتو الراجلي جا عندهم السبيطار، جا عندهم للدار، وجاو gendarmes وخداو الدواء. علاش عيطوا لراجلك؟ بحال هي ملي حملات ما عيطات على non، ملي حملات ما عيط non، ملي حملات ما عيطات على راجلك، ما هضرات معاه ما والو، ما في خبارو والو. ما فراسو. انا ما فراسي والو، الوالد حتى واحد ما فراسو شي حاجة. لا الراجل ديالك ما كان في خبارو والو. ما عرفتش، انا كيقولوا لي انا ما عارفش، انا من تما بقيتش لقيتو. بلاتي جرجروه لعندهم للدار، جاو ال gendarmes داو. شحال كنتي انتي والده معاه ديك الساعة؟ جوج. وهي ولدت البنت وانا ولا جوج دراري. ودابا رجع ليا داكشي وبغيت ننتقم، وليت كنشوف بنتها. حنان ما تبكيش، لي غير سؤال، ملي داوه ال gendarmes بن امك بن اختك فين قعدات؟ عند داركم بالبنيه ديالها؟ عند دارنا. وانتي ملي كنتي مريضه ومحجبينك ما عقدتيش؟ واش كانت علاقة وحده ولا كانوا يوميا؟ واش هي كانت متفقه يعني كانت يمكن لا تغوات ولا تعيط لداركم؟ راه 17 عام راه مرا. هي عرفتي اش كتقول؟ هي كتقول مرا قال لي غتموت وغنتزوج بك، وقلت سنيني عاد نموت يا اللفعه. اذا غرر بها وهي قبلت على داك التغرير. والمشكل دابا هي عايشه حياتها بالطول والعرض، تزوجات ودارت ولاد اخرين. تزوجات اختك؟ وتزوجات، وبنتها دابا كاينه مع ولادي. بلاتي غير السؤال عافاك، تزوجات وعرفها الراجل المغربي اللي خداها وعرفها والده مع راجل اختها هانيه؟ تزوجات وحاشت حياتها، ودابا بنتها مخليها مع امها. بنتها قلتي مع ولادك؟ هي نفس الدار. كيفاش ولادك دابا عند امك؟ كاين انا عند الوالدة. انا مني صافي خرجت ما لقيت حتى حاجة، صافي الا دارنا رجعت ليها وخدت الخدم وجالسه في دارنا. دابا انت كتخدمي وقاعدة في داركم وولادك، وهي حاطه البنية مع خوتك، انت كتخدمي وكلشي. كنخدم. حاولي تبداي حياتك. علاش تنوضي تنتقمي منه؟ هو عاقبو القانون. اسمعي، هو دوز العقوبة، راه دوز العقوبة، هو راه 5 سنين ديال الحبس. ما بردش ليا الغليل ديالي، ما بردش، ما عرفتش هادشي دابا كيأثر، ما عرفتش. حنان، واش ملي كتشوفي بنت اختك اللي هي بنته كتلعب مع خوتها اللي هما ولادك كتفكري، ولا كنتي مصدومة شحال هادي؟ ودابا اختك اللي وقع لها المشكل عاشت حياتها، كانت مطوره، خلات البنت عندها دابا عايشه حياتها بالطول والعرض. هو حتى انت عندك الحق تعيشي حياتك بالطول وبالعرض وتستاهلي. حتى انت عندك الحق تعيشي حياتك بالطول وبالعرض وتستاهلي. علاش نفكروا في الانتقام وتبردي حياتك في الحباسات؟ الله رجع ليا هذاك، ما عرفتش واش انا كنت ما عرفتش شنو وقع لي ديك الساعة، تصدمت انا شحال ما كنتش كنهضر، فهمتي؟ فهمت. كاين لي من بعد وليت شوية ورجعت كنهضر، بحال تقول بحال توشات ليا شي حاجة، ما بقيتش عادية. ودابا هادشي هذا لي تبارك الله البنت راه كبرات، راه تبارك الله راه قربات تولي زعما، راه دابا ما شاء الله. حنان مشيتي عند psychologue؟ تبعت. شنو قال لك؟ قال لك حاولي تعيشي حياتك وتنساي الماضي، sinon غادي تطردقي. حاولي ما امكن حنان عندك ترتكبي شي جرم. هو العقوبة السجنيه راه دوزها الحمد لله، القانون المغربي الحمد لله دوز 5 سنين، يعني تعدى على قاصر دوز 5 سنين، قضى العقوبة السجنيه ديالو. انتيا من حقك تعيشي حياتك كما عشت اختك. متفقه معايا؟ انا كنشوف دمراتني وهي عاشت حياتها. شوفي نقولوا، شوفي 17 عام راه عزبه ما شاء الله، ولكن كتسمى قاصر، كتسمى الدريه قاصر، كتسمى mineure، ما عندنا ما نقولوا فيها. هي كانت ذكية، هي اللي تعذبات وهي اللي تغتصبات وعاشت حياتها، وانتي غتحاولي تنتقمي وتخرجي على حياتك. انا je suis contre. متفقه معايا؟ علاش اللي حتى انت كيما عشت حياتها بالطول وبالعرض، حتى انت من حقك تعيشي حياتك بالطول وبالعرض. وحمدي الله وشكريه، جات منه تعاقب. علاش نمشي اختي انا نبردي حياتي ولادك؟ ما كتشوفيش دوك الولاد مساكين ضحية مجتمع، الا ارتكبتي شي جرم ولادك اللي غيمشيو فيها. انا كنشوف هذيك البنت كنشوفها بعض المرات، كنشوفها ضحية حتى هي. ضحية. بعض المرات كتجيني العدوى ديالي بحال لا ماما. لا مسكينة. لا لا، هذيك ربي عطاها لك في الطريق، خدت وليداتك، راه ما تعرفيش يقدر يكبروا ولادك ويخرجوا فالصو وتلقاي الخير في ديك البنية اللي خدت ولادك. هذيك حني عليها، هذيك غير طفله مسكينه بريئة، هذيك كتسمى غير victime، هذيك ضحية بحالها بحالك. غير اختك تجاوزات الامر، اختك تجاوزات الامر وحاولت تعيش حياتها بالطول وبالعرض، وانت بقيتي عايشه في العذاب. انا je suis contre elle، انا je suis contre. متفقه معايا؟ نعم متفقه. حنان كتخدمي، عطي راسك فرصة. كاينين ولاد الناس، كاين شي واحد كيكون مطلق، كيكون معذبة المراة، كيكون ارمال ماتلو المراة، نعيش حياتي ونبدا حياتي من جديد. راه الرجال ماشي كلهم بحال بحال، راه كاينين ولاد الناس وتا الاخرين ما نقولش حاشاك ولاد كذا وكذا، كاينين ولاد الناس. انا كيبانوا ليا دابا كلشي ما عرفتش، ولات تبان ليا الدنيا في شكل، الحياة ولات كتبان ليا. بالعكس الحياة غزاله، الحياة زوينة. انا اقسم بالله ما عمر طرا ليا شي مشكل بحال هكا grave بحال هكا، ولكن دزت بالمشاكل. ديما كنفرح، ديما كنفرح. علاش؟ كنقول الحمد لله اللي جات غير هكا، الحمد لله، الحمد لله. علاش؟ باقي عندك الضوء عينيك، باقي عندك صحتك، باقا تعارفي، باقا تزوجي، باقا تعيشي الحياة. علاش لا؟ اما باش نقول لك الطبيب اللي غتقول لك مثلا الطبيب ضروري، انت اصلا راه مشيتي للطبيب، انت اصلا راه مشيتي للدكتور نفساني. واش قال لك نفس الهضرة اللي قلت لك انا، بانك تحاولي تعيشي حياتك وتنساي الماضي؟ قال لي وقال لي تحاولي كاع ديك البنت تبعدي عليها، ما تبقاش عايشه معانا. لا لا ما يمكنش، لا impossible، هذيك غير ضحية مجتمع. بالعكس انا ما عارفاش شكون هاد ال psychologue، ولكن انا غنقول لك واحد الكلمة. بالعكس بالعكس، انا غيقول يا ولدي لا ماما فلان كيكمي ما نتجمعش معاه، نقول له لا تجمع معاه واخا كيكمي باش نعرفك انت قاد تعرف بان داك الحاجة خايبة ولا زوينة، ماشي نقول له لا بعد من هذوك اللي ما كيديروش. فوقاش كنعرفوا راسنا راه حنا corrects؟ ملي كنتخلطوا مع الناس اللي كيديروا ما كنديروش. اما لا كنا بعيدين على الحاجة وما عمر كنا مجمعين، انا فوقاش نعرف راسي امراة صالحه؟ ملي نتجمع مع الناس اللي كيديروا شي حوايج خايبين وانا عارفه راسي دوك الحوايج خايبين وما نديرهمش. هذيك الدريه عايشه معاك في الدار، غتعيش معاك في الدار وغت accepter ها وتكوني ذكية. انا je suis contre هاد psychologue، ومع احتراماتي تعايشي مع الوضع وتقولي هاد الدريه هادي ضحية مجتمع كي بحالي انا وبحال اختي، غير اختك تجاوزات وعرفت تجاوز الوضع وتعيشوا بالطول وبالعرض، حتى انا ن profiter à l'externe ونبدا حياتي de nouveau ونعيش انا حياتي بالطول وبالعرض. هنا فين نعرفوا الا ديك البنت ما تكونش حداك ديها فينا نديو ديك البنت نرميوها، هذيك ضحية مجتمع. البنت ما عندها حتى شي ذنب. انا اللي كنقول لك حنان الدنيا راه غزاله، نوضي تشنشطي وكبي لي عليك ميها، وفي الخدمة ما تبقايش غير مغلوقه على نفسك، هضري مع الناس، راه كاينين ولاد الناس اللي كيبغيو المعقول. كاينين، ولكن خالتي انا صافي بحال ما عرفتش، بحال حياتي توقفات من انت اللي وقفتيها، انت اللي وقفتيها، انت اللي وقفتيها. راه كيطلعوا عندي بنات، سمحي لي حنان ما قنعتينيش، انت اللي وقفتي حياتك وانت اللي جالسة كديري الشيش، كديري جلد النفس، وجلد النفس ما عمرك غتربحي. انا كنعرف بنات وقعوا لهم مشاكل مع بواتهم ولا خوتهم، وحمدي ربي وشكريه، ما تعدى عليك لا باك ما تعدى عليك لا خوك، راه انت مرضية الوالدين. انا كنعرف بنات طلعوا عندي هنا في ال live تعداو عليهم بواتهم اللي ولدوهم من صلبهم وبداو حياتهم de nouveau، تزوجوا داروا ولادهم. علاش انت؟ علاش؟ الخطا جا من الراجل، ما هو من دمي ما هو من لحمي. ولكن اختك كل شي وحده برانيه، اختك عاشت حياتها، فين هي حياتك انت؟ اختك عاشت حياتها، فين حياتك انت؟ اختك عاشت حياتها. اختك كانت طفله، كانت طفله بريئة، كانت اختك mineure، كانت اختك مراهقة، اختك كانت عندها 17 عام غرر بيها. انا كنجاوبك. كوني مرمر صاحبتي ونوضي تحزمي، راه الا بقيتي عايشه بحال هكا راه تخرجي على راسك. كوني مرمر ونوضي جمعي الوقفة. اما الغدر ما غنسميهش غدر، طفله عندها 17 عام غرر بيها، قال لها غنتزوج بيك، غنفعل لك، غنترك لك، فهمتيني؟ طفله غرر بيها. شتي الا بقيتي كتعذبي راسك بحال هكا ما غتعيشيش حياتك، وغتعقدي راسك وغتمرضي راسك وتمرضي ولادك معاك. وانا بقاو فيا ولادك، وما حنايا راه كبارين وكنعرفوا واش كنديروا. خرجي من هاد القوقعة. ولكن دابا خالتي راه بغيت غنفهمك. دابا انا بحال وليت كنشوف حتى الام ديالي، وليت كنشوفها العدوه، وليت كنشوف عائلتي كلهم اللي دايرين، ما عرفتش. شوفي بنتي يا بنتي يا بنتي، الوضعية ديال امك، الوضعية ديال امك ماشي هي ديالك. حنا الخوت كان نحكموا على خوتنا ولا على خواتاتنا. الامهات ديالنا كيقبلونا بالاخطاء ديالنا. انا بنتي راه غادي ترتكب اكبر خطا في حياتها كاملة وغادي نشدها، كنبقى امها. راه الام انت جربتي، شتي راه كتسمعي ولدك حاشا وجهك ما عرفت شنو كيدير، وكتسمعي بنتك ما عرفت شنو كدير. ولكن حنا الامهات شنو هو الدور ديالنا؟ تقدري انت تاخدي موقف من اختك ولا خوك، حنا الامهات لا. كانت عجوزتي الله يرحمها كتقول يا اللي كتقول يا بنتي هادي راه ماشي الكبده، هادي راه الكلبة، الكلبة، الكلبة اللي ما كتخليناش. الكبده صعيبة. حنا شتي كون كنحبو من العقل وكرا تهنينا، كرا خدمنا عقلنا، كنحبو من الكبده، والكبده اقسم بالله ما كتخليكش. راه الموضوع، شوف الموقف ديال امك شنو غدير، شنو غدير امك؟ غتقتلها. راه امك راه قوية مسكينه، ملي جات عندها الدريه وشداتها، جايبه دري في كرشها، جايبه بنت في كرشها من راجل اختها، وعندك يسحب لك امك راه ما مأطراش، راه كتبان لك راه امك عن بها غير السيد ربي اللي خلقها. فهمتيني يا حنان؟ شنو بغيتي تجري عليها تقول لها دي بنتك وسيري؟ تقول لك شي وحده مثلا خوي المدينة، عمرك ما تخوي المدينة. شتي انا الا كانوا عندي المشاكل واخا تهزيني من هنا وتحطيني في هوليود، غيبقاو عندي les mêmes problèmes. انا كانت خويت المدينة واحد المدة ما غتنسايش، غير شي وحده تقول لك خوي المدينة عرفيها. شتي الا كانوا انا بعدا الا كانوا عندي مشاكل هنا في اسبانيا وغدا غادا لالمانيا مثلا، انا راه غادا بنفس المشاكل اللي عندي. تقولي لا غنمشي لواحد المدينة باش ننسى المشاكل، والله ما كتنساي، والله ما كتنساي. شتي باش تبراي بالمواجهه، راه ماشي حل تقول لك شي وحده خوي المدينة، غتخوي المدينة غتنساي، بالعكس غتبقاي تقولي انا وليت برانيه في هذه المدينة. انا ساكنة في غرناطة دابا 21 عام، طالعه في 22 عام. الا مشيت غير لالميريا كتجيني تغربت، كتجيني بحال عاد جيت حارقه. دابا انت يا حنان نبقى في خضم المشكل ونحلو بعقلانيه. غلط وقع، سيد تحاكم 5 سنين، الاخت ديالي ولدات بنيه كانت قاصر غرر بها، لان الا جينا نهضروا عقلانيا الدريه كانت قاصر غرر بها، ما كانتش شي وحده مقردحه وكبيره وعارفه اش كدير، الدريه غرر بها، غرر بها. هو تحكم 5 سنين، هي ولدات ديك البنية حطاتها عند امك، مشات عاشت حياتها. شكون دابا اللي معذب في هذه العلاقة كاملة؟ انت، وانت ما دايرة والو. هما بجوج الا تعذبوا يستاهلوا داروا، انت راه ما درتي حتى حاجة. اذا انا راسي عريان ما دايرة والو. اختي كانت قاصر، ولا قال لي شي واحد اختك اختي كانت قاصر وكانت صغيرة، ونقلب انا كاع القصة، نقول لهم راه تعدى عليها، ما نقولش اختي مشات معاه، نقول لها راه تعدى على اختي وهو كان كبير، انا كنت مريضه وكانوا محجبيني لانني كنت مريضه، واختي تعدى عليها راجلي. عادية، راه كيطلعوا بنات هنا كتقول لك تعدى عليا خويا، راه كتطلع بنت كتقول لك تعدى عليا با اللي من صلبي. كوني قوية حنان، كوني قوية، داك التخنخين ما عندنا ما نديرو به، نوضي جمعي الوقفة. التخنخين ما عنده ما يعطيك. وفكري في دوك الاولاد مساكين، هادوك الاولاد، هادوك الاولاد، هادوك الاولاد، هادوك الاولاد فكري هما اللي فيهم. مصبريني، هما اللي عاطيني واحد شوية الامل بعد. لا يعطوك بزاف الامل، ماشي شوية الامل. هادوك الدراري يعطوني انا بزاف الامل، ما يعطونيش شوية الامل. هادوك الدراري ولادنا كنديروا عليهم المستحيل، وانت مرا مرمره خارجه كتخدمي على ولادك. حاجة وحده، عطي راسك فرصة في الزواج باش تنساي، اما الوحدانية كتقتل بنتي. انا اللي نقولها لك، شتي الوحدانية كتقتل بنادم، وهاد الوحدانية هادي كتخليك تفكري افكار خايبين. اما يجي واحد خانز ديال الخلا، خانز ديال الخلا يجي يكرهني انا في حياتي وفي الرجال، لا ما يكرهنيش انا في حياتي وفي الرجال. كاينين ولاد الناس وكاينين الرجال المغاربة الاحرار. علاش اختي؟ علاش؟ سير الله يسهل عليك بنتي. حاجة وحده حنان، عطي راسك فرصة، واللي تقول لك بعدي من داك non non non، بقاي في خضم هادشي عايشاه و acceptez. شنو هو المشكل اللي كيوقع لنا حنا؟ كيجيو عندنا مشاكل كبارين، une fois كت accepter هم في مخك، une fois كت accepter هم في مخك كتعيشي معاهم. فوقاش المشكل كيضرك بزاف؟ ملي ما كت accepter ش، ما كتقبليش. تقبليها الحبيبة ديالي، تقبل. الا تقبلتي المشكل ما غيبقاش عندك مشكل. صافي شكرا. صافي حنان، شكرا. نوضي جمعي الوقفة، يلا شكرا. نوضي جمعي الوقفة وعطي راسك فرصة. كاينين ولاد الناس، كاينين الرجال المغاربة الاحرار، كاينين تلاقاي مع شي ولد الناس اللي ينسيك في الماضي والحاضر. الله يسهل عليك اللي. امين خالتي، شكرا. الله يسهل عليك اللي. يلا الله يعاون حنان. بدا يا رجاء. قلت خالتي بغيت النصيحة ديالك، الله يرحم لك الوالدين. اييه. دابا انا عندي مشكل مع راجلي، يعني ديما كنلقاه كيهضر في التليفون، فهمتي؟ مع البنات، المهم مع، ولكن ما فاش كنواجهو ولا شي حاجة ما، المهم ديما هذاك هو المشكل ديالنا. فاش كنواجهو ولا شي حاجة ما تيتقبلهاش، كيقول لك لا انت اللي تتجسي عليا، انت اللي كتقلبي التليفون، انت اللي داك. انا غير كنهضر غير فمي، غير كنهضر وصافي، عاك ليا غير هذا. المهم ما كيتقبلهاش، وداكشي ضارني بزاف، ما انا ما مقبلهاش هكا، يعني نفس الغلط كيتعاود ديما ديما ديما. هذاك هو المشكل ديالنا، ديما حنا كنتخاصموا عليه وكنتناقشوا عليه. ساليتي؟ سمعيني خالتي؟ ساليتي؟ لا غير حسب باش ما بغيتيش كتسمعني، حسب باش تقطع الخط. لا سامعك، قلتي لي، ولكن علاش كتقلبي له انت التليفون؟ كنقلب التليفون حيت هذاك هو المشكل من الاول. المهم انا زعما كنت دايرة فيه الثقة، ما كنقلب التليفون ما والو، حتى غير صدفة حتى خرجت في هذاك الشيء صدفة صافي، بقيت كل مرة كيكون حدايا التليفون لا هذا كنقلبو، يعني ما تقبلتهاش، يعني كاينوض الصداع كنتخاصمو اللي فاش كنوصلو. رجاء قلتي لي من رجاء قلتي لي من الاول هو بحال هكا. دابا العام الاول تاع الزواج لا ما عمرني ما لقيت عليه زعما حتى شي حاجة، وانا كنت بحال ثقة وفي دار غفلون ما داك رجاء العام الاول، رجاء العام الاول كلهم كيكونوا strict، ما كيبانش ال défaut في العام الاول. بحال شي دري صغيور جبتي له واحد اللعبة وكيلعب بها وعجباه، une fois كطلع له في راسو، واخا حشومه كاع وعيب نقولوا على المراة بحال هكا، ولكن más o menos تقريبا. يعني في العام الاول كيكون عندك ما تقولي، انت كتهضري وهو اذان صاغيه، كيبغي يسمع، كيبغي يعرف. une fois كتحملي ولا كتولدي بحال كيحيد داك الشغف. ولكن هو العام الاول راه كان هذاك الشيء، غير انا بحال ما كنتش عارفه، فهمتي؟ ما كنتش كنقلب التليفون، كنت دايرة الثقة، كنت دابا فاش فقت وعقلت لقيتو انه كان كيهضر اصلا مع طليقته، حنا بجوج مطلقين، انا مطلقه وهو مطلق. شوفي كاين فرق ما بين الراجل اللي لقيتو كيشاطي، وهذا هو الصلب الموضوع، كيشاطي مع الطليقه ديالو، مطلق معاه بالولاد. ماشي لقيت الهضرة ماشي على الولد. انا ما عنديش مشكل في الولاد. لا غير سؤال، واش مطلق معاها بالولاد؟ سؤال عامة. عنده الولاد. اش كيقول لها؟ اش كتقول له؟ المهم هضره بحال في الاول، بحال كان باغي غير هي، بحال كيعايرني انا ليها. المهم فهمتي داكشي اللي لقيت. هادشي فوقاش لقيتيه؟ قبل ما تولدي؟ لا حتى ولدت. انا ولدت عام وشهرين ديال الزواج وولدت. اييه. فاش لقيتو اصلا لقيتو بحال فايت اصلا كان كيهضر معاه، غير انا ما على باليش، انا ما عارفاش. صافي فاش استوعبت هذا لقيت كنلقاه اصلا. فاش باقا كتصيفط لي كتقول لي لا هو اللي كيهضر عليا عليك، هو اللي كيقول لي هو. وفعلا شي هضرات كاينين، لقيتهم عندها هي معاودهم ليها، هو كيهضر عليها وهذا داكشي. علاش المهم دازت الخصومة، دازت المشكل. كنقول لي بغيتي تهضر مع ولادك هضر معاهم، ماشي مشكل في تليفونهم هذا. كنمشي حتى كنعيا كنلقى نفس المشكل كيتكرر، نفس المشكل كيتكرر كاع. فاش تبدل هذاك المشكل نقولوا كاع زاد المشكل، كنلقى عيالات اخرين. السيدة كانت السيدة مزوجه، وكيهضر هو وياها. حتى كنلقى الميساجات، كنلقى الهضرة، كنلقى هذا. فاش ما كنتقبلهاش وكنواجهو كيقول لك لا انا غير كنهضر، ما دارتش شي حاجة خايبة. اكثر حاجة ما عجبتنيش فيه هي يبدا يهضر عليك خايب مع الطليقه ديالو، ماشي من حقه. دابا نتيا من الاول قلتي هو في هاد العادة ديال الشاط، العام الاول كنتي متحمسة ما تسوقتيش ليه، ملي ولدتي دابا بقيتي حاضيه. يعني الراجل مبلي بالشر بلاتي عافاك، يعني الراجل ما كايناش الثقة، ما كايناش الثقة. راه في الاول عرفتيه كيشاطي كنت تايقه فيه، ملي عرفتيه كيشاطي من النهار الاول راجلك مبلي بالشاط. ها هو باش يهضر عليا خايب مع الطريقة ديالو ما نسمحش ليه. كاين شي حوايج ما يمكنلناش نتجاوزوهم. فعلا داكشي ما تقبلتهاش، وبزاف ديال الصداع بزاف، يعني صافي ما شفت عييت وجلست، ما عنديش فين نمشي صراحة. من الاخر ما عنديش فين نمشي، ما عنديش، عندي واحد العائق اللي ما مخلينيش انا نمشي حتى شي بلاصة، يعني ما تقبلت عاود ازيد. انا غنقول لك واحد الحاجة، العام الاول عقتي به كيشاطي وما تسوقتيش، ملي ولدتي عاد دابا بديتي كتقلبي وعندك ولد ولا بنت ما عندك فين تمشي، ما عندك فين تاكلي الخبز. ملي ما كيكونوش عندكم ردود الافعال ما نقلبش. انا بعدا كنهضر على راسي، انا الا مثلا غنقلب التليفون ديال راجلي وانا ما عندي فين نمشي، واصلا واخا نحصل شي حاجة غنبقى واختي بلا ما نقلب. انا كنقولها لكم ديما، الا ما كانش عندك فين تمشي، وما غاديريش ردود افعال بلا ما تبقاي تقولي له حيت دابا شحال عليك، اجي لهنايا دويتي مع الطريقة ديالك وهضرتي عليا، غيقول لك وملي غيشوفك قعدتي غيزيد la dose هو، وغتباني له انت مديليله. انا كنجاوب كاين اللي باش نهبطك، حيت سولتيني قلتي لي عافاك جاوبيني. حيت انا كي عندي ردود فعل وبغيت نمشي صافي كنقرر غنمشي، وهذا ما كيتسماوش ردود افعال. هذا ملي الراجل كيمشي للخدمة وكيجي وكيلقاك مقرد، هذاك ماشي رد فعل، هذا كيقول لك هيا عاقدته. هذا قلتي لي جاوبيني يا خالتي. لا واحد الحاجة باقي ما قلتهاش ليك، وقلت لك واش ساليتي قلتي لي جاوبيني. كنبغي عندي بنيه مريضه، من المهم من التلاقي الاول عندي مريضه، يعني هذاك هو اللي كنشوف شنو انا غندير، شنو كنقول صافي غنخرج غنخدم على راسي غنهز ولادي هذا، ولكن كنشوف انا عندي واحد العائق ما عارفاش حاجة ما بين. بنتك اللي مريضه عايشه معاك؟ معايا. وانا نقول لك بنتي، يعني ما عندكش خريقه للمريقه، ما عندك كي ديري باش تخرجي، غتقعدي تما بلا ما تقلبي في التليفون باش تجبد حنش. ولكن هذاك الشيء كيمرضني بزاف حاليا، كنولي في واحد الحالة كنشوف لا راسي لا وليداتي لا حتى شي حاجة. ولكن هادشي اللي كاين من النهار الاول، عرفتي هادشي اللي كاين. هادشي اللي كاين. عندك الظروف قوية من هاد الاحاسيس هادي. انا اكبر حاجة حسيت بها بلاصتك هي يقول الطليقه ديالو يبدا يهضر عليك، انا ما عجبنيش الحال. يعني مع كلشي كنصبر حتى كنعيا كنقول شنو واش نعطيها البنية لباها ونخرج انا نهز هاد البنية ما قادراش. وانت كانت déjà عندك، كنتي déjà مطلقه ببنت وبنتك مريضه. وجايباها له. تزوجت كنقول الحمد لله هذاك العام مزيان، احمد الله وشكرته معوضني في كل شيء وهذا، ولكن مع الوقت زادت. لا لا بان لك كلشي العام الاول وانت ولدتي، ما عندك دابا فين تزيدي بجوج بنات، ما تقلبيش له التليفون. شكرا جزيلا للغزاله ديالي. نصيحة كنصحكم، اولا هي جاية له بنت وهو مطلق بولد، خلا ولدو جاي يربي بنتها. راه غير كتجي للراجل بنتك ولا ولدك من الزواج الاول اصلا كتجي بان ال grade طايح لك واحد ال grade، لان انت جاية عند واحد تاكلي الخبز وما خدامه مردامه وجايبه معاك بنت مريضه، راه متحملك انت، يقدر يتحملك العام الاول، ولكن شوية راه ما غيبغيك لا انت لا بنتك، حيت صافي كيطلع له داكشي في الراس تيقول كون بقيت نقابلها انا ولدي علاش نقابلها هي بنتها. عرفتي بانه كيخونك وكلشي وانت حملتي وولدتي، ها هو طاح لك ال grade الثاني كيقول لك هي ولدات ما عندها فين تزيد. هو راه عارف الضغوطات اللي عندك وعارف هو ردود الافعال ديالك وعارفك ما غاديش ديري حتى شي réaction، مأكد هو منها. عليها كنقول لك ملي ما يكونوش عندكم ردود الافعال وما عندكم في اليوتيوب لا ما تبقايش تقلبي. انا نكره نقلب التليفون راجل ونقول له يا ويلي كتعايرني الطليقه ديالك يا الفاعلية تركي داير، ويمشي ويجي ويلقاني دايرة العشاء وقاعدة. اش كيقول؟ كيقول راه مطيحين ليها الكواري بناتها لي والده، البنت الاولى ويلاه مطلقه ببنت مريضه ما عندها فين تمشي. يعني ملي غادي تكوني غادي تقولي للراجل راه كتخوني وغتواجهيه وما عندكش ردود افعال، اللهم ما تواجهيش، حيت غير كيطيح لك ال grade. ياسين الله يكبر بيك. اريناس السلام عليكم خالتي، بخير؟ لا بس الحمد لله. كنتمنى تسمعيني. يلا بغيت نعاود قصتي، بدا واحد الجار كيدقدق من الفوق حيت القصة ديالي كلها تدقدق. ولكن عندك الغوط كيدق من الفوق، كتسمعيني ولا لا؟ عندك الغوات ديال الدراري الصغار. كاين على برا، ماشي في الدار، على برا. ملي يمشي الصباح طلعي. كاين على برا، ماشي في الدار، على برا. دابا شكون اللي كتهضر؟ سلمى ولا ارينا؟ شكون اللي كيهضر؟ سلمى. الغوات. السلام عليكم خالتي. وعليكم السلام. أنا طلعت معك باش نسولك تعطيني نصيحة ديالك. مرحبا. OK دابا أنا عرفت واحد la personne، و هاديك la personne هي genre فاش جات تعرفات عليا tout قالت لي بلي باغا شي حاجة ديال الزواج، يعني جاية تعرف عليا pour bref فهمت. سمح لي vraiment stressée. واش stressée ولا ما عارفاش تهضري العربية؟ بجوج والله حتى بجوج، mais اكثر stress دابا. اييه. Bref, et du coup, فاش جات هذيك la personne قالت لي نيشان زعما قالت لي بلي par contre ما عندهاش genre امكانيات باش تزوج دابا حاليا، mais que غير une fois يكونوا زعما la situation ديالها تكون مزيانه et tout غادي نتزوجو كلشي. Du coup صافي هداك الشيء اللي كنا متفقين عليه، et انا ما كانش عندي مشكل parce que ديك la personne يعني من غير زعما la situation ديالها هي une personne اللي مزيانه، genre زعما عائلته pardon كلشي هو مزيانين. Du coup صافي يعني ما عنديش مشكل نتسنى. Et صافي هادشي اللي attends نسد باش ما يكونش الصداع. عاد عقتي الصداع كاين. سمحي لي. بقيتي عليا عندي كوتي كوتي كوتي. عرفتي كتهضروا بحال مبزين عليها تيكو تيكو تيكو. لا والله حتى غير حيت مستريسة، والله je suis désolée. وحسبنا خالتي والله الا بحال بنتك، genre بحال كنت غادي تنصحيها parce que vraiment هادشي اللي بغيت. انا هاد الصوت هذا كيعصبني، كنقول انا واش ما ناقصهم الاكسجين، واش مأنتين اكثر منا، واش حنا مرجلين. انا ما هاد الاصوات ديال تيكو la personne تيكو la personne تيكو. كملي لي. لا والله خالتي ديما كنسمعك وبابا ماما كيسمعني كنسمعك وكلشي، والله ديما والله كنقول لهم عزيزة عليا بزاف وحق الله. Bref, et du coup صافي. ولكن هاد la situation اللي كنعاود لك دابا شي داز عليها اكثر من عام، فهمتي، وما تبدل والو، ما تبدلاتش كاع حتى شي حاجه. يعني هو ما la situation ديالو مازال نفسها، وانا زعما واخا كنهضرو كندابزو بزاف، فهمتي. واخيرا دابزنا et cetera، كل واحد ما كيهضر مع حتى واحد، mais حتى واحد ما قال شي حاجه. En mode ما عرفتش واش خاصني نبقى كنتسناه ولا شي حاجة هكا ولا صافي. يعني اصلا حنا كندابزو ما متفاهمينش، و la situation مبدله بزاف، فهمتي، زعما في نفس الحاجة ما كتزيدش. شنو السؤال؟ باش شنو خاصني ندير؟ واش خاصني زعما حيت en fait انا مع genre هاديك la personne vraiment يعني بغيتها، يعني ما كنشوفش راسي زعما غادي نقبل بشي واحد اخر من غير هاديك la personne، ولكن en même temps كنقول genre la situation مازال ما مبدله ما والو. حنا زدنا نيت مخاصمين، ما كنهضروش، هو ما كيهضرش معايا وانا ما كنهضرش معاه. شنو سبب الخصام؟ شي حاجة بسيطة هكا، مثلا كانت خاصمه على شي حاجة صغيره، اخيرا تخاصمنا حيتاش المهم ما عرفتش. حيت en fait مثلا فاش كيكون شي مشكل شي حاجة كتقلقني، هو ما كي صافي ما كيبغيش يحل هذاك المشكل. Du coup صافي حتى واحد فينا ما كيحل المشكل، حتى واحد ما كيهضر مع الاخر، كنبقاو هكا بزاف ديال الشهوره حتى كيجي شي نهار اما كنرجعو نهضرو عادي بحال ما وقع والو، اما صافي فهمتي كيبقى هكاك المشكل. شمن مشاكل كطرا بيناتكم نتوما باقي لا ما نتزوجوش؟ Justement ماشي شي مشاكل اللي كبار، non vraiment pas. داكشي زعما غير شي حاجة صغيرة اللي كتقدر تحل، غير مثلا غير البعد ولا حيت ماشي حنا ساكنين حدا وحدين وما كنتشوفوا ما والو، يعني حنا غير كنتعرفوا باش النهار اللي غادي يكون شي حاجة يكون هو عنده la situation. باقي ما شفتيه كاع en personne؟ لا si تشوفنا وعائلته هضرات مع عائلتي وكلشي، يعني كنعرفوا بعضياتنا، كنعرفوا عائلتنا وكلشي. Non ماشي العائلات، انتي حنا كنعرفوا تلاقيتو؟ ايوا Du coup دابا ما عرفتش شنو ندير، حتى بزاف دابا شي جوج سيمانات ما كنتهضروش في مره، mais ما عرفاش اصلا هو ما قالياش شي حاجة اللي نيشان، مثلا ما قالياش صافي دير حياتك و زعما ما غاديش فهمتي، ما عرفاش شنو ندير parce que ما كاينه حتى شي حاجة اللي نقدر نديرها، يعني ما عرفاش واش خاصني vraiment ندوز لشي حاجة اخرى ونقول الا كانت مكتاب غادي يكون مكتاب ليا، ولا خاصني ننساه، ولا خاصني نتسناه، ولا خاصني نهضر معاه، ما عرفت شنو ندير. شوفي اللي نقول لك واحد الكلمة. Oui. هضري معاه نيشان، واش عوالي يجي يطرق الباب وياخذك ويتزوج بيك؟ الا جا شي واحد اخرى اللي ما تقوليش لا كنحبو داك الحب ديال البعيد، راه هو اللي كيخرج على بنادم. الا جا شي واحد اللي ناوي المعقول سيري ديري وليداتك تحت منك. OK donc نهضر معاه واخا ما زعما زعما دابا ما كنتهضروش، ما كيهضرش معايا، انا نهضر معاه ونقول له قول لي شنو ندير نيشان باش نعرف شنو غادي. لا ماشي هو اللي يقول لك شنو ديري. علاش هو اللي يقول لك شنو ديري؟ مالك انت عم محطوطة porte-clés، راه انت خصك تاخدي هكاك فيه بزاف د الحاجات اللي مزيانين، فهمتي؟ واش من حاجات انت عشتي معاه؟ لا ولكن يعني في ال caractère ديالو تقريبا بحال ديالي، فهمتي؟ متفاهمين في ال caractère. وهي راه كيمشيو معنا على نفس ال caractère، داكشي اللي كنقولوا لهم حنا، حيت حنايا راه غير كيشربك عصر في الاول كتقولي له انا ما كنبغيش هادي كنبغي هادي، انا كنكره اللي كيكذب عليا، انا كيبين لك هذاك الشيء اللي شرطي عليه. مع حنا تبارك الله كنحطوا les points faibles ديالنا كنحطوهم فوق الطبلة النهار الاول، كاع ما كيجتهدوا يعرفونا، حنا كنعرفوا بريوسنا شي défauts اللي فينا. اقسم بالله شتي حنا العيالات ما كنخليوش الرجالة يجتهدوا ولا يخموا، عاد كيقرد. كيطلب لك عصير كتبقاي شوف انا عندي ها، انا الا ها، انا الا، انا تحت، حتى كنبقاو كيكون عارف عليك كلشي، كيدير هذاك الشيء اللي قلتي له نتيا، يعني كيكون عارف. OK، donc شنو ندير اخي؟ ما تقوليش هي من البعيد جبناها انا وياه مزيان، من البعيد راه كنجيبوها مع كاع الناس، عاد كنقربوا كنقربلوها. لا حيت اصلا يعني déjà حنا فاش تلاقينا في la situation اللي تلاقينا فيها كنا في واحد نفس البلاصه، كانت عندنا واحد l'événement وكنا عائلتنا في نفس البلاصه، يعني 3 jours في نفس البلاصه، donc عرفتو في الواقع نيشان. 3 jours، 3 jours c'est trop في l'événement. عارفه، non عارفه ما غاديش نعرفو، ما فهمتيش زعما واش انا عرفت هذيك la personne شي واحد اللي مزيان et tout، mais ما نقدرش نعرفها 100%، هذه متاكدة منها. برافو. ولكن من داكشي اللي عرفت زعما اللي عرفت عليه انا صراحة عجبني وبغيته، genre ما كاينش مشكل، ولكن دابا ما عرفتش واش نحبس هاد هاد الشيء اللي قلتيه ليا قبيلة، كتعاودي نفس السؤال اللي زدتي لي، قلتي لي واش نهضر ولا ما نهضرش معاه du coup. لا du coup ما كنتي لاصقه في du coup قولي alors du coup du coup du coup، يا ويلي على du coup، قولي alors، قولي brusquement، قولي brutalement، قولي car، يا ويلي parce que من صباح du coup du coup، ما حملت هاد du coup اليوم، ما تفايلتش بيها والله ما نبقاش نقولها. du coup du coup du coup، راه معنا عاد عرفتو علاش كيدير يعطيك الصمت العقابي من البعيد، قتلتيها ب du coup. سمعي نقول كاين لي واحد الكلمة، ما تبرديش، ما عرفتش واش تفهمي هاد الكلمات، ما تبرديش حياتك وتبقاي مقرده كتسناي فيه. وما عمر ملي كنبغيو ناخذوا شي قرار كنعلموا الاخر، كنقول له هذاك الشريف راه غناخذ قرار، الا جا شي واحد غنمشي، صيفط له message مشحر، بقى عليا du coup ما du coup، صيفط ليه message مشحر، شوفوا ولد الناس جاو فيا الخطاب، الله يسهل عليك وعليا. كتسمعوني؟ شوفوا ولد الناس جاو فيا الخطاب، كنتي احسن انسان وكنت كنتمنى ناخذك انت، ساعة ما كتبيناش، الله يسهل عليك وعليا. دار شي مبادرة ومباشرة لعلك بها، ما دار شي اللي المبادرة سيري تجوجي على راسك ديري ولادك. OK خالتي. قالت خالتي واش هو مغربي؟ مغربي؟ oui مغربي. ناري كون ما كانش مغربي ومع قتلاتني ب du coup حتى ناكلها الليلة. انا بغيتو مغربي هو مغربي. شوفي نقول له شوف ولد الناس جاو فيا الخطاب، عينك في المعقول، تقدم كي سيادك، ما عينكش في المعقول خليني نمشي ندير التريكه، راه انا ما عنديش الوقت اللي نضيع، راه انا غادا في الشرف ما غاداش في الصغر. وحنا نشوفوا تبقى عليه du coup du coup du coup تتديه لك لالاك. non صافي، يلا الله يسهل عليك بنتي. شكرا خالتي بزاف. ما تبقاوش تسناو، ما تبقاوش تسناو في الاخر خالتي جرجرني 6 سنين، ما قال لك حتى واحد جرجري، انت اللي عاجبك تجرجير.